بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر
النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا منزل البركات يا حل المشكلات يا ولي الحسنات يا حل المشكلات يا جامع الشتات يا حل المشكلات يا مقيل العثرات يا حل المشكلات يا رافع الدرجات يا حل المشكلات يا راحم العبرات يا حل المشكلات يا كاشف الكربات يا حل المشكلات يا سامع الأصوات يا حل المشكلات يا قاضي الحاجات يا حل المشكلات يا مجيب الدعوات يا حل المشكلات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. بسم الله الرحمن الرحيم. يا وكيل يا كفيل يا كافي يا شافي يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي يا عالم يا حاكم يا كافي يا شافي يا حنان يا منان يا كافي يا شافي يا حكيم يا حكيم يا كافي يا شافي يا منيع يا سميع يا كافي يا شافي يا قادر يا مقتدر يا كافي يا شافي يا هادي يا بادي يا كافي يا شافي يا ظاهر يا باطن يا كافي يا شافي أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه. يا الله يا الله يا الله الأمان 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 من زوال الإيمان. يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين
إياك نعبد وإياك نستعين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مسبب الأسباب يا مبيد يا ودود يا وهاب يا مسبب الأسباب يا خالق يا بارئ يا وهاب يا مسبب الأسباب يا جبار يا متكبر يا وهاب يا مسبب الأسباب يا ملك يا قدوس يا وهاب يا مسبب الأسباب يا سلام يا مؤمن يا وهاب يا مسبب الأسباب يا حسيب يا بديع يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مجيب يا رقيب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مهيمن يا عزيز يا وهاب يا مسبب الأسباب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من علا فقهر يا حافظي في غربتي يا من ملك فقدر يا حافظي في غربتي يا من بطن فخبر يا حافظي في غربتي يا من عبد فشكر يا حافظي في غربتي يا من عصي فغفر يا حافظي في غربتي يا مقدر كل قدر يا حافظي في غربتي. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا دافع البلاء والمرض يا شافي يا عافي يا معافي يا دافع البلاء والمرض يا عليم يا حليم يا كريم يا دافع البلاء والمرض يا شافي الأمراض يا بصير يا ظهير يا كبير يا دافع البلاء والمرض
يا تواب يا أواب يا وهاب، يا دافع البلاء والمرض، يا فتاح يا نفاح يا مرتاح، يا دافع البلاء والمرض، يا شافي الأمراض، يا كافي يا شافي يا معافي، يا دافع البلاء والمرض، يا مفرج يا ناصر يا منتصر، يا دافع البلاء والمرض، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. الحمد لله رب العالمين. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. إن مع العسر يسرا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. الحمد لله رب العالمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك. يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وإذا مرضت فهو يشفين. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مغلوب فانتصر، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين إن ربي على كل شيء حفيظ حسبنا الله ونعم الوكيل وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أليس الله بكاف عبده هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير الحمد لله رب العالمين نعم المولى ونعم النصير تبارك الله أحسن الخالقين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا غني يا غني يا غني يا غني حسبنا الله ونعم الوكيل هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا رزاق سبحان الله وبحمده أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه سبحان الله العظيم وبحمده لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم
أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غني يا غني يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. يا غني يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان الحنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة
بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رزاق يا رزاق يا رزاق، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا غني يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق، يا غني سبحان الله وبحمده، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ملك يا قدوس يا رازق المقلين، يا جبار يا متكبر يا رازق المقلين، يا مفيد يا مدبر يا رازق المقلين، يا معيد يا مبيد يا رازق المقلين، يا حنان يا منان يا رازق المقلين، يا بعيد يا قريب يا رازق المقلين، يا حكيم يا قديم يا رازق المقلين، يا شديد يا مبدئ يا رازق المقلين، يا مؤمن يا مهيمن يا رازق المقلين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض، من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رزاق الخلائق أعوذ بعزة الله، يا رزاق كل المخلوق أعوذ بقدرة الله، يا رزاق كل المخلوق، يا رزاق الخلائق أعوذ برحمة الله، يا رزاق كل المخلوق أعوذ بمغفرة الله، يا رزاق كل المخلوق أعوذ بسلطان الله، يا رزاق كل المخلوق، يا رزاق الخلائق، يا أبصر الناظرين، يا رزاق كل المخلوق، يا أسرع الحاسبين، يا رزاق كل المخلوق، يا أسمع السامعين، يا رزاق كل المخلوق، يا رزاق الخلائق، يا أحكم الحاكمين، يا رزاق كل المخلوق، يا أرحم الراحمين، يا رزاق كل المخلوق، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه
ومداد كلماته. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. والله يرزق من يشاء بغير حساب، ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات، أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم قنعني بما رزقتني وبارك لي فيه، واخلف علي كل غائبة لي بخير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.